يا سلام على زكريا، لاحظوا معي ماذا يفعل. غادي نشوفوا هنا المسالية آخر ما غنات. يا سلام الكرات الجميلة، هذه رياضة السنوكر، ولكن كنشاهدوا زكريا غيدير ال finish، غيشطب الطابلة، غيشطبها. يا سلام، لاحظوا معي كيفاش غيدخل، دخل الحمراء وغيدخل ال noir. يا سلام، noir دخلت زوينة. سمحوا لي واخا التليفون ما شادش من الفوق حيت الطبلة كبيرة وكتبان لكم صغيرة، هي normalement راه الطبلة كبيرة فيها 3 متر. وشوفوا كيفاش غيسالي les couleurs كاملين. اللهم بارك عليك يا زاك، اللهم بارك. شوفوا كي غيساليها. يا سلام يا سلام، كيحيد ليه la jaune وغيحيد la verte حتى هي. زكريا العبقري، إنه عبقري هذا اللاعب وأنا أفتخر به، إنني أفتخر بنفسي. شوفوا ال marron غيلعبها milieu بواحد la façon جميلة، ريترو طق. شوف كي غيرجع ال bouchon للزرقاء. يا سلام كيرجع للزرقاء. هذه هي ال finition اللي كندويو عليها في السنوكر، رياضة السنوكر. شوف الزرقاء كي غتدخل حتى هي باق. يا سلام، وال bouchon كيرجع la rose. هاد la rose كيقولوا مستحيل تدخل، ولكن مع زكريا ما كاينش المستحيل، غتدخل la rose. يا سلام، mais on est fini. ودابا ها هي غتدخل la noire. وتحياتي لجميع محبي زكريا في القناة ديالو وجميع محبي رياضة السنوكر، كنقول لكم مرحبا. وهاد الرياضة راه رياضة جميلة. شكرا جزيلا.